الاخوان، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. اليوم الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على المشكل اللي كيكون في هذا النوع ديال الماكينة ديال الحلاقة اللي كتكون يعني sans fil، كتكون batterie. هذا الفيديو غنهضروا على المشكل اللي كيخلي انها كيكون فيها الصداع بزاف، يعني كيكون فيها واحد الصوت اللي كيكون مجهد، يعني كي déranger ال client، يعني صوت مزعج. في هذا الفيديو غنعرفوا شنو هما المشاكل اللي كيخلوا الماكينة يكون فيها داك الصوت، وغنطرقوا حتى الحلول اللي يمكن الانسان يديرهم في الماكينة عنده. كما كتلاحظوا معنا جوج انواع ديال الماكينه، معنا هذا النوع ديال الماكينة VGR وعندنا هذا النوع ميتشاو. هاد الماكينة المشكل عندنا دابا في هاد الماكينة ديال VGR، يعني فيها الصوت كما غتسمعوا دابا، صوت مجهد. كما سمعتوا الصوت ديال هاد الماكينة VGR. وهذا عندنا الماكينة اللي هي ميتشاو، يعني كتلقى الصوت ديالها يعني عادي كما كتسمعوا، كما سمعتوا يعني صوت عادي، يعني ما فيهش التبرزيط كما قلنا، يعني صوت مقبول. كما قلنا دابا غنعرفوا شنو هما الاسباب ونقولوا شنو هما الحلول اللي يمكن الانسان يديرهم في الماكينة الا عنده هذا المشكل. اول حاجة غنفتحوا هاد الفيسات باش تفهموا مزيان. كما كتلاحظوا بدينا بهاد الماكينة اللي فيها يعني المشكل ديال الصداع بزاف. كما كتلاحظوا المشكل الاول اللي كيكون بحال دابا هاد الماكينة، يعني كما كتلاحظوا هاد السنان، هاد السنة الصغيرة اللي كتكون ديال القطيع ديال الشعر، يعني كتكون قريبه لهاد الحديدة اللي كتشد السنان الكبار ديال الماكينة. هاد الحديدة هي اللي كتحكم في الزر ديال 0 و 0.5. دائما ملي كتخدم كما كنخدموها دابا غتلقى داك الاحتكاك كيكون ما بين هاد السنة هادي وهاد الحديدة ديال اللي مسؤولة على ال réglage ديال 0 و 0.5. نخدموها دابا كما كتلاحظوا، يعني كما كتلاحظوا كيكون هاد الاحتكاك كيكون ما بين هادي وهاد الحديدة اللي كاينه هنا. غادي نحاولوا نحيدوا هادي. الحل اللي غنديرو اول حاجة بعدا غنوريكم الفرق ما بين هادي. دابا هادي كما قلنا يعني الصوت ديالها مقبول. علاش؟ غنفتحو حتى هادي باش نوريكم الفكرة اللي بغيت نوصل لكم. كما كتلاحظوا ها الفرق فين كاين، يعني هاد الحديدة هادي بعيدة على هاد كما قلنا الحديدة، هاد السن هذا بعيد على الحديدة اللي قلنا مسؤول على اللي كتشد هاد الزر ديال 0 و 0.5. هادي هي الفكرة. دابا غادي نخلوها، دابا غادي نشدو الماكينة اللي فيها المشكل. بالنسبة لي انا الاخوان الحل اللي كدير عندك جوج حلول في هاد الماكينة هادي. اول حاجة بعدا الى عندك هاد كتاكد من هاد السنة هادي، هاد السنة ديال القطيع ديال الشعر انها ما تكونش فيها الجو مع هاد البلاستيك هادي. بحال دابا هادي مشدودة مزيان، يعني المشكل فين كاين؟ المشكل الا كان المشكل اللي كاين هو انك الحل اللي عندك يا اما غتحك هاد البلاستيك هادي، ولا تمشي عند شي محل ديال شي soudeur وحاول يعني تنقص من هاد ال niveau، يعني هادي تحكها واحد شوية باش ما تبقاش تقيس لك كما قلنا هاد الحديدة ديال الزر ديال التحكم ديال 0 0.5. الحل الثاني اللي كاين هو هادشي هاد البلاستيك هادي غتجيب يعني كاغيط حرش كيما غندير دابا انا، وغادي تحك هاد البلاستيكه، يعني تحكها واحد شوية ومن بعد تركبها. كما كتلاحظوا دابا غادي هذا هو الفكرة اللي غندير دابا انايا. نبداو على بركة الله. كما كتلاحظوا دابا انا غنحك مازال شوية، مازال حيت كما قلنا هادي هي اللي كتشد في هاد السنان ولا هاد السنة هادي. دابا غادي كتحك كتحاول تحك شوية هادي، تركب وتشوف وتعبر. غادي نركبو هادي دابا. كما كتلاحظوا يعني كاين يعني شوية ديال الفرق كما كتلاحظوا. كما كتلاحظوا كاين شوية ديال الفرق، يعني داك الاحتكاك دابا مابقاش غيكون. بالنسبة للمسالة اللي قلنا ديال ان الا عندك هاد البلاستيكه هادي وهاد السنان كيلعبوا، الحل اللي كاين هو حل ساهل. يا اما غتجيب شي طرف ديال l'éponge تحطو هنا، ولا تجيب سكوتش كتحطو في هاد. في هاد البلاصة هادي، كتقطع وكتحط عليها هادي باش هادي كتفيكس. هاد السنة هادي كتفيكس عندك، ما تبقاش تلعب باش ما تبقاش تعطيك داك الصوت. دابا حنا غادي نجربوا. اول حاجه، ملي كتبغي تركب هاد السنان ضروري كتركب هاد البلاستيكه. من بعد غادي نركبوا ونجربوا. شوفوا معنا هاد التجربة اللي درنا، شوفوا واش الصوت نقص لينا ديال الماكينه. نركبوا السنان. تأكدوا باللي راه العبار مقاد. كما كتلاحظوا معنا دابا راه خدامه كما كتشوفوا، كتافيشا هي 98 وراه خدامه. وكما كتلاحظوا يعني الصوت نقص بالنسبة ديال 50% ولا 60% مقارنة مع الاول. ها هي كما كتلاحظوا انها خدامه. هذه هي الفكرة اللي كاينه الخوت. انا المهم هذه الفكرة يعني درتها، فكرت فيها وبارطاجيتها معكم. نتمنى هذه الفكرة يعني تطبقوها وغيبان لكم الفرق ان شاء الله. كنشكركم بزاف على المتابعة، وشكرا. ما تنساوش تشجعونا الى عجبكم المحتوى. شكرا على المتابعة مرة اخرى.